نريد التعاون معنا وبهذه الجامعة ومع هذه الطلاب، فإن شاء الله نحن نعطي بهذا الفيديو رقم هاتفي، عليكم أن تتصلوا إلي. جزاكم الله خير. كيف الحال شيخ؟ طيبون؟ ما شاء الله. هذه مدرسة جامعة إسلامية أحسن العلوم الواقعة في بيشاور، وهذه ما شاء الله فضل هذه الجامعة الكبرى من إحدى المدارس في مدينة بيشاور. وهنا من الدرجة الأولى إلى الدرجة الثامنة، أي من الابتدائية إلى دورة الحديث البخاري ومسلم وأبي داود، وكذلك كتب الأحاديث والصحاح الستة. وما شاء الله هؤلاء الطلاب كلهم يأتون بعد الظهر وحتى يكون إلى بعد صلاة العشاء. نعم. هؤلاء معنا طلاب كثير، لكن ليس معنا أحد خاص بهذه المدرسة. نحن هذا المكان الآن مستأجر عندنا يعني في كل شهر، وهؤلاء الطلاب أكثرهم موظفين، وكم من الطلاب هناك في الجامعة وفي الكليات. نعم. السلام عليكم. ما اسمك؟ اسمي يا صديقي. ومن أين أنت؟ أنا من بيشاور. نعم. ماذا تقول حول هذه الجامعة وحول هؤلاء الأساتذة؟ الامتحان الجاري. نعم ما شاء الله. نسيت الآن الاختبارات نصف الشهر السنوي. أيوة ما شاء الله كل الأساتذة يجتهدون أقصى جهود في الدروس، ونحن نأخذ حصة كثيرة للعلوم الإسلامية. ما شاء الله. من أساتذة. في أي صف أنت تدرس الآن؟ أنا أدرس في دورة الحديث. ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك فيك. تقبل الله مساعيكم الجميع. عليكم بالسلام. كيف أنتم يا طلاب؟ طيبون؟ عجبنا. وأنت؟ فيصل؟ كيف أنت؟ How are you? In which class do you read now? Class 6th year, which can be covered by the others, which is Spanish and Roman. We are studying first time mathematics Islamic College Peshawar. Second time we comes here to learn about Sharia. MashaAllah. And how are your views about madrasa? Being a student of this madrasa, my view is that we are very MashaAllah. Inspired. Okay, sir. Thank you. being a student of Jamia Islamia Islam, my view is that I'm so lucky. We are having to learn about the Quran, Hadith, spirituality, community, and other that how we are human in society. So at the end, I would be very thankful to you that bring your children met here. Inshallah, there will be a great images in our society. ما شاء الله. وهذا مشرف الجامعة شيخ مراد، وهؤلاء الأساتذة الآخرون ما شاء الله هم مشرفون في هذا الوقت لهذه الإمارات. والآن نذهب إلى مكتب التعليم. هذه الغرفات في القاعة تحت ثانية، وفي القاعة تحتانية أيضا، لكن ليس هنا الآن الكهرباء انقطعت الآن، ليس معنا سولار سيستم وليس مولد الكهرباء.
وهذا ما شاء الله مكتب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا مكتب المدير ومدير الحمد لله أنا لكن هذا مكتب التعليم، مشرف التعليم، وهذا مكتب يوافق مكتب الكتابة، وهؤلاء الأساتذة الآخرون ما شاء الله هم مجتهدون ومشغولون في هنا. وهذه مكتبة لنا لهذه المدرسة، مكتبة صغيرة. فنسأل الآن لكل الناس، لكل المسلمين ولكل أحد منكم من ينظر هذا الفيديو ومن يستمع هذا حتى يعامل معنا في مثل هذه الجامعة، حتى نشتري لهذه الجامعة قطعة أرض للجامعة، قطعة أرض خاصة بها، وأيضا البناء لها. وفي هذا الوقت لازم لنا، ليس ها هنا الكهرباء انقطعت الآن، فليس مولد الكهرباء، فنحن نحتاج بأشد الاحتياج إلى أن نبني هناك سولار سيستم لهذه الجامعة. فكل أحد ما شاء الله هم صاحب المال وصاحب الثروة عليه أن يتعاونوا في هذه الجامعة، ولكم الأجر الجزيل إن شاء الله في الدنيا والآخرة. ونسأل الله لكم العافية والسلامة في كل حين وفي كل وقت في الدنيا والآخرة. جزاكم الله خيرا أحسن الجزاء. وإن شاء الله ما يريد التعاون معنا وبهذه الجامعة ومع هذه الطلاب، فإن شاء الله نحن نعطي بهذا الفيديو رقم هاتفي، عليكم أن تتصلوا إلي. جزاكم الله خيرا.